بتفتح كيس الرز او الدقيق او المكرونه او المكسرات او حتى التوابل، وبتلاقي جيش من السوس عمال يجري يمين وشمال قدامك. اول فكره بتخطر على بالك: ارمي الكيس ده في الزباله ولا حرام؟ طب اعمل فيه ايه؟ قال لي يجي لنا تسمم. وبس، هل فعلا السوس بيعمل تسمم؟ وازاي الحشره دي دخلت جوه الكيس رغم ان الكيس مقفول وممكن مشفوط منه الهواء كمان؟ وهل السوس ده بيتولد من عدم زي ما بيقولوا ولا ايه؟ في الفيديو ده ان شاء الله هقول لك على اسرار السوس، وهنعرف بيجي منين بالظبط، وامتى اكل الرز المسوس خطر حقيقي على الصحه. وهقول لك بقى على 5 طرق سحريه بيستخدمها كبار التجار علشان يطردوا الصوص من المخازن ومن غير ما تستخدم ولا نقطة كيماويات. وفي آخر الفيديو هقول لك على اختيار ال 30 ثانية اللي هيخلي السوس المستخبي جوه حبات الرز يرفع الراية البيضاء ويقول أنا أهو، ويظهر إيه قدامك. خليك معايا لاخر الفيديو، لان ممكن يكون الفيديو ده هينقذ ميزانيه بيتك. يا ريت اللي مش مشترك في القناه يشترك ويدوس على زر الجرس حتى يصله كل جديد، وندخل في الموضوع ونقول بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قبل ما نعالج المشكلة لازم نعرف مصدرها. كتير مننا بيفتكر ان السوس ده بيجي من قلة النظافة. السوس بيجي مفكرين كده، لكن الحقيقة الصادمة ان السوس غالبا بيكون موجود جوه حبة الرز من وهي في الغيط او في الارض بتاعت ارض الزراعة. اللي بيحصل بقى ان الحشره الام بتخرم حبايه الرز وتحط فيها البيض بتاعها، البيضات المجهريه التي لا ترى بالعين المجرده، ما بتتشافش. ومش كده وبس، شوف سبحان الله، دي بتقفل على البيضه بماده صمغيه. بعد ما تحط البيضه كده بتفرز ماده صمغيه بتقفل ايه على البيضه. قولوا سبحان الله. البيضه دي اللي اتحطت دي بتفضل نايمه جوه حبايه الرز لغايه ما حضرتك تاخد الكيس وتوصل بيه لبيتك وتوفر له الحراره والرطوبه المناسبه، وفجاه تلاقي السوس مالي الدنيا. يعني السوس هنا مش بيجي من بره، السوس ده طالع من قلب الاكل نفسه، سواء رز ولا مكرونه ولا دقيق ولا توابل ولا مكسرات. طيب، امتى السوس بيكون خطر؟ ركزوا معايا، امتى السوس بيكون خطر؟ يعني هل لو اكلنا الرز اللي مسوس هنتسمم؟ الاجابه على حسب. هنشوف لو السوس ده بقى كان في بدايته والرز نفسه سليم واللون بتاعه طبيعي وريحته كويسه جدا، في الحاله دي مجرد غسيله الغسيل العادي جدا ده كافي قوي قوي قوي، لان السوس نفسه مش سامي، السوس في حد نفسه مش سامي. لكن لو لقيت الرز او الدقيق ده لونه متغير، يعني زي الباهت كده، وفيه كميه بودره بيضه كتير تحتيها، ده دي لازم ايه، او ريحه اتغيرت او اللون اتغير، هنا لازم نقلق. لازم ايه نقلق. البودره دي ما هي الا فضلات السوس والبيضات بتاعه السوس وجلوده الميته، جلود السوس الميته. الخطر الحقيقي بقى مش في السوسه، الخطر مش في السوسه، الخطر من الفطريات زي الافلاتوكسين اللي بتنمو بسبب الرطوبه اللي بيسببها السوس ده. الافلاتوكسين ده او الفطريات دي ممكن تعمل حساسيه شديده او مشاكل في الجهاز الهضمي. وفي الحالات المتقدمه جدا الافلاتوكسين ده والفطريات دي ممكن تاثر على الكبد لو الاكل نفسه ريحته اتغيرت او بقى ناعم جدا او ناعم زياده. ولو كان كده ارميه فورا بلا تردد. ايه الحلول؟ ايه الحلول العاجله؟ يعني لو لقينا سوس خفيف نتصرف ازاي؟ اول حاجه، لو احنا فتحنا كده كيس لقينا شويه سوس بس مش كتير، اول حاجه نعمل صدمه البروده. يعني ايه صدمه البروده؟ نجيب كيس الرز ده او الدقيق ده او المكرونه ونحطها في الفريزر. نحطها فين؟ في الفريزر لمده يومين او 3. البروده الشديده بتاعه الفريزر دي بتقتل السوس والبيض تماما. يومين 3، مش ساعتين 3، لا يومين 3. البروده الشديده دي بتقتل السوس والبيض تماما. او في ناس بتعمل ايه، بتجيب الرز ده وتفرده في الشمس فوق السطح ولا حاجه ولا في البلكونه كده على شمس قويه، وكمان بنرش عليه شويه ملح خشن. السوس بقى بيكره الحراره بتاعت الشمس دي وبيكره الملح، فهيهرب، هيطرد بره ايه الرز والحاجات دي.
او الغربله والنخل، ده طبعا بينفع في الدقيق وينفع في المكرونه، ده بيعزل الحشرات الكبيره. وبعد كده ممكن نخزنه في برطمانات. وعلشان السوس ما يتعبش بيتك، اعمل الخطوات اللي انا هقول لك عليها دي. لو انت عايز تخزن رز، عايز تخزن دقيق، عايز تخزن مكرونه لفتره معينه، اعمل الخطوات اللي هقول لك عليها دي. حط ورق لورا في الرز او الدقيق او المكرونه، السوس بيكره ريحه الورق اللورا. يبقى اول نقطه ورق اللورا. تاني حاجه، ممكن تحط فصوص توم بالقشر بتاعته، فصوص توم بالقشر بتاعتها وسط الرز، برضو ما بحبش ريحه التوم فبيهرب برضو. او تحط فلفل اسود حصى. الفلفل الاسود الحصى ده مفعوله سحري جدا في طرد اي حشرات طائره او زاحفه من البقوليات وغيرها. ابعد الاكياس البلاستيك، يعني لو الرز موجود في اكياس بلاستيك يا ريت نحطه في برطمان ازاز محكم الغلق، هو افضل بكتير جدا من الكيس البلاستيك. بعد كده ممكن نخزنه في مكان جاف وبارد علشان ما نساعدش السوس انه يظهر. المكان الجاف والبارد ما يكونش جو المطبخ يعني، او في لو المطبخ يبقى في دولاب مقفول. والافضل نشتري كميات مناسبه، يعني ما نخزنش كميات كبيره منها فترات طويله. دايما يا جماعه نستهلك طبعا الاقدم فالاحدث. يعني لو عندنا رز قديم جاي الشهر اللي فات ورز جاي الشهر ده، لا نستخدم بتاع الشهر اللي فات وبعدين نستخدم الشهر ده. لو عندنا رز من 3 شهور ورز جاي من الشهر اللي فات، نستخدم اللي جاي من 3 شهور الاول. وكل فتره طبعا المفروض احنا نفحص الحبوب دي او الدقيق عشان نلحق السوس في اوله قبل ما ينتشر. ووصلنا لأهم جزء، إزاي نعرف الرز فيه سوس مستخبي جوه الحبات ولسه ما خرجش. اصحوا معايا كده. هات كوباية مية ونحط فيها حفنة من الرز اللي عندك يعني. طبعا الرز معروف انه تقيل، فهيحصل له ايه؟ هيغطس تحت. هيغطس تحت، صح ولا مش صح؟ صح. لكن لو لقيت بعض الحبات ولو كانت قليلة جدا عامت على الوش، ما تقولش ده رز خفيف. الحبات دي هي بيوت السوس. حبات دي بيوت ايه؟ السوس. ليه بقى؟ لان السوسه هتكون بتاكل او اكلت قلب الحبايه من جوه وفرغتها، يعني حبايه الرز دي هتكون خفيفه وحولتها لبالونه هواء. يعني اول ما تحطها في الميه هتلاقي الرز ده عام على الوش. اللي بيعوم بقى ده معناه يعني معناه ايه؟ معناه ان جواها حبايه الرز اللي جواها سوسه او جواها يرقه في طور النمو. لو لقيت اكتر من 10% من الرز بيعوم، اذا الكيس ده محتل من جيوش السوس. الافضل طبعا ان انت ايه؟ ترميه. واخيرا السوس مش مجرد قرف، لكنه مؤشر على التخزين السيء. وجود السوس نفسه مش كارثه. ركزوا معايا، وجود السوس نفسه مش كارثه، لكن مش كارثه لو لحقناه بدري في الاول خالص. فالوقايه خير من ايه؟ من العلاج. قولوا لنا بقى انتوا في التعليقات ايه اغرب طريقه سمحتوا عنها لطرد السوس وطلعت فعلا فعاله. ولو بتستخدموا طريقه تانية غير اللي انا قلتها دي، يا ريت تقولوا لنا عليها في الكومنتات او التعليقات عشان كلنا نستفيد. وما تنسوش طبعا تشاركوا الفيديو مع كل احبابكم لنشر العلم، فالدل على الخير يفعله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم واجعله في ميزان حسنات كل من شاهده ونشره ابتغاء مرضاتك يا رب العالمين. وما تنسوش تدعوا لي وصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم في تعليق، وتدعموا القناه بالشير واللايك والتعليقات حتى لو في خارج المحتوى لتدعيم القناه لنشر الوعي الصحي والغذائي في المجتمع. اشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.